السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله بالشباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم جولي، واليوم فيديو جديد من لعبة بير لايت. طبعا اللعبة قبل لا نبدي الحلقة او فد شي، قلت خلي اسوي كم شغلة بالكواليس حتى نكمل. فصراحة اللعبة اخذتني بواهس يعني جدا جميل، والامر الذي لم ادركه انه بعد يوم واحد للشتاء. زين، من يجي الشتاء شنو اللي وراه؟ يعني ايش راح يصير؟ 50% نسبة احتمالية الغارة على القرية مالتي هاي الصغيرة. ها، طبعا جبنا عامل ثاني ويانا اللي هو هذا، والشغلات اللي سويناها طبعا همين، النار يمكن تدرون بيها، وسوينا هذا التواليت اللي هو تقدر الشغلات اللي ما تحتاجها عندك بالحقيبة تذبها هنا. هذا مخيم الطعام شنو فائدته؟ فائدته انه من تجي هنا معسكر الطعام مثلا، تكتب او تقول مثلا رايد هذين الشغلات: كتان، نحاس، قصدير، حديد، مدري شلون، والعامل هو وحده اوتوماتيكيا راح يتكفل بهذا الامر حتى شنو؟ يجيب لك اياهن. okay، هسه هاي وحده عرفناها. اثنين، واللي هي تقريبا الشغلة الاهم اللي عرفتها، خلي نشعل نار ولا ما عندنا شعلة؟ اي، ما عندنا شعلة. هذا شنو؟ مخيم قطع الاشجار. هذا تخليه بوسط غابة. طبعا هناك كان شجر كلش هواي، العمال هم هذول الاثنين شالوه. شنو فائدته؟ شوفوا انا ايش كتبت. كتبت مثلا اريد خشب واريد جذع، كتبت اريد 7 او 8 واريد، انا ما لي علاقه بعد، اطلع اروح اكمل مهمات، ارجع القاهم مكملين، القاهم لامين لهنا، واجي انا مجرد قبل اخذهن. على العموم يعيد النوم، استعادة نقاط الصحة لديك عندما تخسر انت الرفاق. المهم مو هذا موضوعنا. موضوعنا الثاني شنو؟ لازم هسه نكمل اللعبة ونشوف. هسه عندي واحد هنا، وين رايح هذا العامل؟ ليش صار هنا؟ هذا وين؟ هذا شو سوى فوق انت حبيبي؟ والله جاي لهم خشب خطية. ها منين صعد له؟ لازم نكمل المهمات ونشوف لوين بعد راح نوصل، لين اللعبة بحثت عليها على اليوتيوب وشفت وضعيتها. اوه، اللعبة مو هينة اللعبة يعني. ها شنو؟ معده؟ جوعان هذا، خطية جوعان. يمكن عندي، لا والله ما عندي اكل. شنو ما عندنا اكل احنا؟ على العموم خلي ننام، واعتقد ثاني يوم راح نصبح على الشتاء، فتعال خلينا ننام ونشوف شنو الوضع اللي راح يصير. يوم واحد على الشتاء. اخر شيء اني لعبت اليوم السابع، والله هواي لاعب اني لاعب هواي، ونقول يا الله وندير وجهنا ونشوف. اي زين، ماكو شيء، ماكو شيء. يوم واحد على الشتاء وما ادري شنو، شكو ماكو شيء. شبابنا عيني شو نسوي؟ خلينا نجي على الاقفاص مالتنا، ونشوف شنو الباقي. باقي لحم و اوه هذا شنو هذا؟ اوه حتى القفص يتعب، لازم تبدله بين فترة وفترة. وين القفص؟ شنو؟ صوت كلب سمعت على ما اظن. القفص الثاني وين يا ولد؟ هذون. اوكي، طبعا اللحم هم إله. شوف هاي مو خوش شغله هاي يا اخي. اللعبة بيها محاكاة ووضعية، شو اقول لك. خلينا ناخذ خشب ويانا حتى نضيف للنار. اوكي، اللعبة بيها محاكاة، مو شلون الشمس اشرقت من هنا والجو جميل والجو بديع. اوكي شبابنا، حاليا خل شو نسوي؟ خلي نضيف اللحم حتى نقدر نشويه. طبعا اللحم هي عندي بس وحدة، اني اعتقد عندي، لا والله حتى فطر ما عندي. فطر اكو هنا، خلي نقول له حتى يجيب. اكو فطر هنا موجود. فطر والله شفته هنا. المشكلة اكو شغلات لازم انت بنفسك تجيبها، يعني عندك عمال انت صح امنت بالله، بس العمال ما راح يعني يلموا لك اكل ويلموا لك، عرفت شلون؟ okay نجيب الافطار. يابا ضم الطبر مالتك هسه هو ما تقول لي. نجيب التوت، هم التوت يفيدنا. okay حلو حلو. خشب ميت. ف قلت لكم شلون الصوت؟ الافطار لازم احنا المخزون ممتلئ. والله مو خوش شغله هاي. احنا يرادنا في الطريقه نكبر بيها الجنطه لان فأس بسيط. okay صنع فأس والله حلو. يعني هسه شوف العامل قدر يصنع الفأس، بس قل له روح لم اكل، راح يقول لك لو عيناش عليه نروح انت لم. okay هنا الافطار، خلي هنا هم واحد. okay تقريبا اللي عندنا هذا تقريبا كملناه. عيني هذا اكل فاسد ذبه خلوه لي. نخلي اوه بس لهم ممتلئ. فأس مفقود لمخيم قطع الاشجار. يعني وين مفقود؟ طار. okay خلي نخلي الحصى هنا والافطار. والله الوضعية يا ولد مو هي. خلينا نبني لنا صندوق. okay نقول له F ونجيبه نخليه تعال هنا تصير ما تصير، خليه هنا على الجهة الثانية. okay كتان كتان يمكن خليه ثاني توني هنا هسه. اي هذا كتان. okay okay كمل حلو. لا التوت خليه لي خاف يفيدني. okay شنو هاي تشماتش؟ افطر والله. استوى الافطر حلو حلو حلو. okay اللحم اخليه اخليه اخلي اللحم لان ذولا خطيه كل شويه يردون اكل. okay خليه ناكل الافطر. التوت هم ناكله همين حتى يزيد. كل ما اصبحت مستوطنك اقوى زادت في ما جذب الغارات. قام ببناء بؤر استيطانيه. تراجع المعلومات المفيده على شاشه نظر الى ال tab. حلو هنا نقدر نشوف شغلات المفيده. دوس tab وينها؟ لا مو هاي. الجيش عوف الجيش خلوا لي حبي. هسه شو نسوي؟ وين الافطار راح؟ خليناه وين الافطار خليناه. okay الافطار وينه يا ولد؟ الافطار نجيبه حتى نشويه. okay واحدة هنا واحدة هنا واحدة هنا. راح اوجههم حتى يبنون شغلة هنا. شو نقول له؟ نقول له نول النسيج اللي هو ما اعرف شنو. يحتاج كتان 10 ويحتاج 3 خشب. okay الخشب كان عندنا هسه. الخشب يمكن بنينا بيه والله مو يا ولد. عندنا هنا خشب، عندنا هنا كتان. نجيب الخشب همين، خلينا ناخذ الخشب كله. okay نجي هنا على البحث. راح نخلي واحد من العمال. المشكلة هذاك شنو هذاك؟ يا اخي شلون ذني؟ شلون اجيب ذني؟ شلون اخذهن؟ بس هذا خاف كتله وما صار من يمه. okay خلينا نلم الكتان. okay شباب، قلنا اذا عجبتكم اللعبة او اذا ببالكم يعني. okay راح يكمل البحث من هنا راح يجي. من راح يجي يبحث؟ انت؟ العب يا ولد. And will freeze to death. شلون؟ شو يقول؟ سوف نتجمد الموت، اعتقد هيك شي. والله فهم قطع الاشجار، لا توجد مهام. اي، ما عندنا بيه شي. okay، شنو هسه اللي كمله او شنو صار؟ لان سمعت موسيقى. والله جانا الشتاء يا ولد، حياك الله، هلا بالشتاء. انت جاي تسوي؟ هذا وين جاي يجيب ويذب هنا؟ Bit nippy this morning. اي والله. ها، ايش بيك تدردم؟ My rear end will freeze to death. اعتقد والله يقول راح نتجمد. شنو المطلوب؟ بس شوف بسرعة صار ثلج، يا الله. هاي نار، تعالوا عم ما تقولوا شكو. يلا ابحث، يلا يا معود كمل. شبابنا، انا هسه شو اريد؟ اريد نكمل البحث حتى لان هذا يقولون من تنصبه راح اكو هواي شغلات راح تنفتح لك يعني. ف yep، سوجات ومعدات بسيطة، حلو يعني، مو Cold afternoon. Feels like the chill's settling in for good. هواي دردم هذا، حلو، هواي دردم. خشب خشب خشب، كافي عليك الله، كافي. كمل كمل. Gods, I hope I won't freeze to death. يقول اتمنى ما اموت من البرد. okay، جيب الطباخ حبيبي، العب. ولو بلاوة. okay. ايش شو خلي؟ Gods, I hope I won't freeze to death. كافي، ايش بيك؟ شو تدردم؟ كافي. حجر خام؟ اضف حجر خام. حجر خام كم واحد عندنا؟ حجر خام يا يقصد الحصى غير؟ خام الحصى هذا؟ لا مو هو، يمكن عندنا بهالمخزن اللي حجر خامي. ما ادري كم واحد يريد، بس خلي نطلع بذني اللي عندنا. كافي، ايش بيك؟ اطلع حش. Feels like the chill's settling in for good. قصب النهر. يجي قصب النهر. قصب النهر. قصب نهر عندي. قصب نهر انا جبته اتذكر. والله علسوني ذول العمال، والله يعلسون بيه. قصب النهر انا جبته يا ولد، وين خليته؟ بس لا خليته بالبحث. والله خلي هم يحيرون بيها. وخر. Cold afternoon. Feels like the chill's settling in for good. طبعا، شبابنا حان وقت ان نقاتل، لان قدامنا اكو ذيابه، فما اعرف هل يا ترى. لا والله صار هواية ولد، صار 3 من اليد. شو اللي اضطر جد؟ بس ليش ما اقدر اخذه؟ راح يجيني ذيب هنا يمه بصفي. شنو هذا؟ العاب 22 عملة، والله زين. حساء السمك، حساء شنو هذا؟ هاي شنو هذا؟ مو واحد. العب والله. لا يا الله. هذا صح الرابعة يعني. اركض يا ولد. وين هذا؟ واه، ابلع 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 ولك. تعال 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 تعال، انت مو زين. ابلع ابلع. هلو، لحم اثنين. لا يا الله، ظلمت الدنيا. اي ظلمت. شنو هاي؟ مر الماوس. مر. okay شباب، تعب تعب. هذا المخيم، شنو هذا اللي لقيناه؟ والله بيه هواي شغلات حلوة طانه. مو قلت لكم اللعبة كبيرة، والله بيها عالم كلش كبير. ف اللحم هذا ما اعرف شنو. قلت لكم لازم تدورون. لا لا، ذني ذياب اثنين يمي. okay، ضم الفأس وامشي. صدق بما انه اجينا احنا هنا قريبة على البحيرة، اكو شغلات خلينا ناخذها هسه بدربنا. هسه تقولون شنو؟ صخرة؟ لا مو صخرة. وينه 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 وين هنا هذا لا مو عصا، يا الله قصب النهر. وينه؟ قصب النهر، هذا قصب النهر. اعتقد على ما اتذكر راد 13 وحده. 13. وين الرجال؟ خالد السلام عليكم. شرفك جيت قبل لا تنام، مو بالله تعال. I'm a professional in crafting weapons and ما العناصر متوفر لديك؟ حبل بسيط، ناخذ اثنين قلنا. بس المخزون ممتلئ. صار لا لا وين؟ خل ابيع له. ابيع له الخشب؟ ما عندي خشب. ما عندي خشب. اي والله هذا وينه؟ طاح الحبل. عيني نذب الخام القصدير هذا. خام القصدير هو؟ okay. عشان ايش بهذا؟ خلاص سلامات. If it's quality goods you're after, you've come to the right place. I've walked these paths. شكرا لك. مشكلة ذيب هنا. طلع سلاحك يا ولد. امشي بدربك لا تباوع وراك. اركض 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 اركض. شو معك؟ ابلع. مات؟ كيف مات؟ شنو اقدر اخذه؟ والله لحم لحم. خذيناه؟ وما نقدر ناخذ اللحم. ناكل هاي. okay. لحم ما نقدر ناخذ لحم. okay. خلينا نمشي بدربنا. okay. كمل، عندنا الوضعية. ف هسه عباءة شتوية، أحذية، مو قلت لكم اكو شغلات، هذا اللي يشخر يا الله. مو قلت لكم اكو شغلات نقدر نبنيها، راح نبنيها او نصنعها. المهم بعض الشغلات اللي نقدر نسويها. okay شباب، خلينا ننام وثاني يوم نروح، لان ما ابي اروح للقرية وتعال تلقاها نايمة مثل ذيك المرة. يوم الثامن والله صار 8 ايام احنا بس ما مسويين ترى ذاك الشيء القوي اعتقد. طيب تعاي وصل يمها قام يركض. Make it quick. I need to work. اوي. Just the face I wanted to see. Do you have the material? Thank you so much. I've wanted to build this for so long. Please take this. السمعة 250 زادت. خويا، وين هذا الشيخ باديستيون؟ Hail, fellow. Would you find time to help an old man? You are really a lifesaver. Listen, and one more thing, bring two pieces of fried meat. My wife loves it. هذا ابو زوجته يريد لحم، عفوا، حلو لي. بس الشيخ هذا وين؟ تقدم في العالم. الشيخ وين الشيخ هذا؟ والله ودونا بعيد يا ولد. صناعة خليها أولوية. Okay، روح تعال انت. شنو صناعة همين أولوية. Okay شباب، اعتقد احنا لهنا راح ننهي هاي الحلقة، والحلقة الجاية راح نروح هذا الشيخ اللي هو هنا بهذا العالم بادستون ما اعرف شو اسمه، ونشوف شنو الشغلات اللي راح يحتاجها منه، او شنو الشغلات اللي راح نواجهها. فقبل لا ننهي المقطع تنسونا بال like والاشتراك بالقناة. Peace out.